السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي الكرام في كل مكان، كل التحية والتقدير لكم، دعوتي للجميع بالتوفيق والنجاح وسعادة الدنيا والآخرة مع بعض في تعليم الرسم. كل يوم معلومة جديدة بنعرفها. النهاردة هنعرف عدة معلومات ولمسات مهم جدا ناخد بالنا منها، وهناك أخطاء أيضا بنقع فيها أثناء الرسم، هنلقي الضوء عليها برضو ونشوفها كي نتلاشى هذه الأخطاء ونتجنب هذه الأخطاء في شغلنا الأيام القادمة. الأول خلونا نشوف دمج السماء. وضعنا اللون السماوي واللون الأبيض، وبدأنا ندمج بهذه الطريقة التي نراها لنحصل على هذا التدريج اللوني الناعم. ونفس الدرجات اللي هنعملها في السماء من تحت هنعمل نفس الفلسفة، نفس التقنية. هذا اللون الموف الرصاصي وباللون الأبيض أيضا، ونبدأ ندمج بهذا الشكل. حصلنا على سماء رائعة وتدريج لوني رائع، والسماء اللي معانا النهاردة ما فيهاش سحب، سماء بسيطة. والآن هنرسم الجبل بلون وسيط، اخترناه فتحناه شوية زي ما شفنا، اختبرنا اللون على اللوحة، زودنا الأبيض شوية، وهنبدأ ندي اللون المبدئي للجبل. ده اللون المبدئي اللي هنضع عليه بعد ذلك التفاصيل والملامح. بنحدد الخط الخارجي للجبل ونبدأ ننزل باللون في هذه الجزئية. أما الجزئية اللي تحت هتاخد إضاءة، ونبدأ ندمجها في بعضها أيضا تدريج لوني زي ما دمجنا ألوان السماء. في الجبل قطعة أو جزء قريب نسبيا، فهياخد ألوان مضيئة أكتر شوية من الجبل الخلفي وبالأبيض، وهنبدأ ندي في أصل الجبل وندمج الألوان كي تعطينا الضبابية اللي بنشوفها في الجبل من تحت، الجبال البعيدة في الواقع. الآن بدأنا ندي بعض التفاصيل والملامح بدرجة فاتحة شوية عن الدرجة اللي وضعناها في البداية. اللون ده، لون الجبل ده، يعتبر لون بني عادي خالص، ولكن وضعنا عليه نسبة الأزرق، زودنا نسبة الأزرق شوية، فادانا اللون اللي معانا ده، اللون الطيني أو لون الجبل الرصاصي مائل للبني، لون بني، وزودنا الأزرق، وطبعا مع الأبيض تفتح الدرجات بالأبيض، فكان اللون اللي معانا ده. واللي حابب يشوف دائرة الألوان وكيفية استخراج الألوان، هناك فيديوهات، عملت فيديو 2 و3 في تدريب الألوان وكيفية استخراج دائرة الألوان اللي من خلالها ممكن نستخرج أي لون في الوجود بالألوان الأربعة: الأصفر والأحمر والأزرق والأبيض. البيت الطيني، اللون الطيني اللي فيه الأصفر لأن المنطقة رملية، منطقة جبلية، ففيها اللون الطيني واخد اللون الرملي شوية. الجزئية دي من البيت بتكون في الظل، فخدت اللون المظلل، ومكان الشباك سيبناه فارغ ووضعنا فيه اللون الداكن، وبدأنا في
الأعماق من تحت والأجزاء اللي هيكون فيها أشياء أخرى بتكون في بين الأشياء وبعضها ظلال، وضعنا الظلال بالمرة وكلها ألوان مبدئية. يعني الجبل اللي ورا ده لسه ما خلصناهوش، كما تعودنا دائما بنضع ألوان مبدئية نملأ المساحة، وبعد ذلك نبدأ ندي الملامح. ملأنا المساحات، هنرجع على هذه المساحات مرة واثنين وثلاثة. حلق الباب ومجسم جدارية الباب بلون أيضا مظلل. شفت اللون الجدارية الأولى في البيت اللي كانت في الظل، نفس اللون بندي الأجزاء المظللة هذه سمك الجدار، وأيضا سمك الجدار بنفس اللون بالنسبة للشباك، وفتحات الشبابيك هتاخد أيضا بهذا الجزء بهذا اللون المظلل. طبعا في ستارة قديمة على الباب أسسنا لها بلونها المبدئي كما ترون، وهنا جزء تاني من الستارة، أما بقية المساحة بتاخد باللون المظلل. وهنا الخطأ اللي وقعنا فيه، إننا وضعنا اللون المظلل ملينا المنطقة كلها باللون الأسود أو لون الظل الداكن، لأن في عمق شديد هنا. ولكن كان في جزئية تحت الستارة، هي جزئية من الباب مفتوح نصف فتحة كده، نص فتحة، وملينا مكان الباب باللون الأسمر اللي معانا أو اللون البني الداكن. ودي غلطة من الغلطات، المفروض كنا سيبنا مكان الباب، لأن هنيجي ندي لون الباب الألوان هتبلع بعضها ولن تقبل الألوان، وهنقترب ونشوف الكلمتين دول. وده كان خطأ من ضمن الأخطاء، إننا ملينا بالظل كل المنطقة. شفت جزئية الباب، عايز أدي جزئية الباب اللون لا يقبل أبدا. كل ما نجيب لون ونضع علشان جزئية الباب حتى بالأبيض، شفت الألوان بتبلع إزاي، بتضطر يا تمسح المنطقة دي تاني، يا إما تتركها تجف وترجع تدي العنصر اللي عايز تديله. فدي كان خطأ، المفروض كنا سيبنا، يعني ادينا المظلل وسيبنا مكان الباب جزئية الباب. الستارة أو حتة القماش القديمة المحطوطة على الباب فيها بعض التناية بلون الظل هكذا. الأجزاء العميقة الظل، والأجزاء المرتفعة والمنتفخة فضلت بالضوء، فتعطينا هذه التفاصيل وهذه الملامح. وهنا الجزء المظلل بياخد بعض الأضواء أيضا، تجاعيد الطين والبيوت القديمة. وتعالوا معايا نشوف العروق، كيفية رسم العروق بشكل سريع وجميل. حددنا، شفت الخط ده اللي هيكون طالع عليه العروق، اللي هي عروق الخشب اللي معمول منها سقف البيت، الخشب البارز. هنقترب إن شاء الله بالكاميرا، ولكن احنا بندي ظلال العروق دي على البيت بشكل سريع. العروق لها منظور، العروق بارزة ليمنا، فيعني مساحة البروز مش باينة بشكل كبير، هو فقط شايفين العرق من الناحية الأمامية فقط. هي الظل من تحت هكذا، والظل ممتد طبعا على الجدارية،
ورأس العرق فقط هي اللي هنظهرها بشكل كبير شوية، وهقترب معاك بالكاميرا تشوف كيفية وضع هذه الرأس بضربات، ضربة ورا ضربة هتبين رؤوس العروق دي هكذا. شفت ده رأس عرق، والتاني والتالت والرابع والخامس وهكذا. ومن أعلى بنزود الإضاءة شوية كده بالضربات الخفيفة اللي احنا شايفينها دي، بينت العروق بهذا الشكل. لأن طبعا مش عارفين نشوف العرق طوله الحقيقي لأنه ممتد ليمنا. وطبعا فوق على أعلى السطح، سطح البيت، عليه الحطب والأشجار الجافة، مجموعة من الأشجار الجافة والحطب بننشئه بهذا الشكل اللي احنا شايفينه. ملامح هذه البيئة وتفاصيلها، كل بيئة لها ملامحها الخاصة وتفاصيلها الخاصة، بنهتم بها كي نحصل على هذه الأجواء ونعيش هذه الأجواء من خلال لوحة النهاردة. وتعالوا الآن نشوف المعلومة دي إزاي نكسر حرف البيت وما يكونش بالحدة دي، لأنه جدار طيني ادينا باللون الفاتح المناسب وموتناه منه شوية. نعيد المشهد تاني، عدناه تاني عشان تشوف مرة تانية. معلومة مهمة بالنسبة للجدران الطينية، خلنا بهذه الانسيابية وهكذا. كل الحروف والزوايا في بيوت النهاردة، البيوت الطينية بنخليها بهذه النعومة وهذه الانسيابية، ما فيهاش الحدة اللي بتكون في المباني اللي بالمسلح ومباني الحديثة بتكون حادة جدا. جنب البيت أشياء، قصاري زرع وقارورات المياه والبلاليص، إذا كنتم تعرفوا هذه الأشياء اللي بيكون فيها المياه وبيكون فيها متخزن فيها بعض الأشياء للناس في هذه المناطق، موجودة حوالين البيت، بندي ملامحها. كما قلنا بنهتم بالعناصر الخاصة بهذه الأجواء وهذه البيئة لتكتمل اللوحة ويكتمل الإحساس بهذه المناطق، ونعيش بشكل واقعي مع اللوحة اللي معانا. طبعا تلاحظ أننا نضع جسور الظل بين الأشياء وبعضها، وبندي الأماكن العميقة باللون الظل هكذا كي يحدث التباين بين الأشياء وبعضها. الأجزاء المرتفعة تظل فيها بعض الإضاءة. البيت بقية البيت، ولكن خلونا ننتهي من الجزء الأخضر، المساحة الخضراء اللي في الخلفية. مساحة خضراء بعيدة ومساحة خضراء أقرب نسبيا، فالبعيدة هتاخد اللون الأخضر الباهت، والجزئية القريبة، المساحة الخضراء القريبة، هتاخد باللون الأخضر الداكن الأقوى الغامق بشكل أكبر شوية من المساحة البعيدة هكذا، بفرشاة مناسبة للمساحة اللي بنملاها، ونملأ بالألوان المبدئية
كل مساحة بألوانها المناسبة. درجات الأخضر طبعا دي تفاصيل بعيدة جدا أو أشياء بعيدة، نباتات بعيدة، فبيكون فيها التفاصيل مش واضحة، مفيش تفاصيل كبيرة، كلها ألوان ولكن بدون تفاصيل. وكلما اقتربت العناصر كلما اهتمينا بالتفاصيل وظهرنا وأظهرنا الملامح بشكل واضح. ألوان البيت أيضا باللون الجملي مع اللون البني، ألوان مناسبة للمكان. طبعا السقف ممتد شوية، فشكل ظل وجدارية بارزة شوية خدت أيضا باللون الظل. لو تلاحظ لون الظل العمودي، وفي ظل أفقي اللي هو ظل السقف، وفتحات الشبابيك هنرسمها باللون الداكن، اللون البني الغامق هكذا. ونبدأ نقوم دمج الألوان البنية أو ألوان الظل مع ألوان الضوء بضربات ناحية الضوء من الظل وناحية الظل من الضوء، فيحدث هذا التدريج وهذه الملامح. ضربات الفرشة بتشكل ملامح الحائط وتجاعيد الحائط بهذا الشكل. وهنا مساحة خضراء أمام هذه الجزئية من البيت، فاصل بين العناصر البعيدة والقريبة. ادينا اللون الأخضر، جسر الظل باللون الأخضر وبالإضاءة من أعلى، وكان الدمج اللي احنا شايفينه ده. جسر الظل بين الجدارية دي والجدارية دي، وبعد كده هندي عمودين شايلين السقف، عرقين من الأخشاب شايلين السقف هكذا. تفاصيل لو فكرت فيها بالراحة وعملتها بهذه الخطوات هتكون سهلة. هي قد تبدو صعبة من أول وهلة عندما ترى العمل في النهاية، ممكن يكون الأمر صعب عليك، ولكن عندما ترى هذه الخطوات وهذه التقنيات في الرسم الأمر بيكون سهل إن شاء الله. أصدقائي الكرام، كل التحية والتقدير لكم. بفكركم بوضع إعجاب لهذا الفيديو دعما لنا ولهذا المجهود. بارك الله فيكم وشكرا جزيلا للقلوب الطيبة. لاحظوا معايا، بنضع ظل الأشياء الأول بهذا الشكل. طبعا ده ظل مبدئي، وفي الأعماق هنزود الظل ده ونقوم بتدريج ودمج اللون بشكل رائع. تابعوا معايا ولاحظوا اللمسات المتبقية، لمسات رائعة وتفاصيل رائعة. ركزوا معايا ولاحظوا كيفية إنشائها. شفت الدمج، وضعنا ظل ووضعنا إضاءة، وقمنا بدمج الظل في الإضاءة. وهذه الضربات بالفرشاة مهمة جدا، هذه الضربات التي نراها بالإضاءة مع الظل والظل مع الإضاءة تعطينا مصداقية لهذا الواقع. يعني ما يكونش لون ثابت، لا، لون
فيه ضربات وفيه تظليلات، والتظليلات بتبدأ من خط التقاء الأشياء ببعضها. العناصر اللي أمامنا دي كلها أشياء، كل شيء لابد له من ظل. جسر الظل بيبدأ من التقاء الأشياء بالأشياء، أشياء جنب أشياء وأشياء على أشياء، وهكذا بين الأشياء وبعضها بنضع جسر الظل ونبدأ ننطلق من خلاله للإضاءة في الخارج. ونفس الكلام في القصاري دي، وضعنا كم درجة، الدرجة المظللة، ولما طلعنا بره شوية زودنا الإضاءة شوية ونبدأ ندمجها في بعضها، وبين كل قصرية والتانية في ظل لو تلاحظ، والإضاءة كلها جاية من الشمال، طبعا ملاحظين الكلام ده، والظل جاي من اليمين بهذا التدريج الرائع اللي احنا شايفينه. ونضع بعد ذلك النباتات والمساحات الخضراء اللي هتكون فوق بضربات رائعة. هنبدأ بالظل أيضا، وفي الأطراف نبدأ نضع الإضاءة اللون الأفتح. فلسفة واحدة وكلام واحد بنكرره حتى يتقرر عندنا ونستعمله. شفت اللون الأخضر في الأطراف العليا، بدأت بالفاتح الأول، هنا بدأت بالضوء الأول، مفيش مشاكل. وجسر الظل كنا وضعناه تحت أصلا، وخدنا من الظل للضوء ومن الضوء للظل بضربات مناسبة. ولسه طبعا يعني دي ألوان مبدئية، ولكن مراعيين فيها وضع الضوء والظل حتى ولو كانت ألوان مبدئية. وبالراحة بسن الفرشة نبدأ ندي الملامح والتفاصيل اللي هي الأوراق، الأغصان والأوراق الممتدة إلى أعلى بهذا الشكل الذي نراه، فرع طالع من فرع وأوراق طالعة من أوراق، ولكن الأطراف العليا دايما بنخليها أوراق باللون الفاتح. وإحنا نازلين في الأسفل كده كده الفرشاة بتاخد اللون الغامق فيدينا التدريج اللون اللي احنا شايفينه بهذه السرعة وهذه السهولة. الأشياء دي كنا بنتعب فيها جدا في البداية، وممكن ندي مساحة خضراء كبيرة خالص، المنطقة كلها أخضر، ونرجع ندي عليها بالإضاءة، فكانت الألوان تبلع بعضها ما كانش يحدث التباين اللي احنا عايزينه، وكان شيء محبط في الحقيقة. بنغيب جدا وفي الآخر ما تطلعش الألوان كما ينبغي، لأننا استعملنا الضربات غلط. يعني المساحة الخضراء اللي كانت في القصاري دي ادينا شريط باللون الداكن، باللون الظل، باللون الغامق تحت، وبدأنا بضربات أخضر من فوق وننزل على الداكن، ومن الداكن للي فوق، فادت لنا المساحة الخضراء السريعة اللي رأيناها ديت، اللي شفناها مع بعض. وهنا أيضا مساحة الخضراء ولكن أخضر مفرود. شفت الأخضر اللي وضعناه تحت ده برضو لون الظل، وهندي عليه بالألوان الفاتحة، وكل كتلة خضرية من دول هندي لها ظلال. لاحظ معايا جسر الظل بينها وبين الأرض، ومن جسر الظل ده يمتد الظل، وفي الآخر الأطراف نديها باللون الفاتح. طبعا المنظر اللي معانا ده مش هنكمله النهاردة، المنظر فيه تفاصيل لسه، وهي تفاصيل في منتهى الروعة ما شاء الله، وإن شاء الله هتعجبكم جدا. يعني الطريق ده يعتبر فيه صعود مرتفع، هيتعمل فيه درجات هنا بشكل رائع، هتتعمل بشكل سريع وتترسم بشكل رائع بالنسبة لأضواءها وظلالها.
وانتظروني إن شاء الله الفيديو القادم على طول بإذن الله. هنزل لكم بقية المنظر. خليكم معايا وتابعوني، واللي مش مشترك يشترك، واللي مش مفعل الجرس يفعله كي نصل إليكم بكل جديد وبتكملة المعلومات. فيها معلومات مهمة جدا الفيديو القادم إن شاء الله. طبعا مرضتش أكمل المنظر على بعضه لأنه الوقت هيطول جدا، منظر كبير وفيه تفاصيل، وطبعا أنا خايف عليكم من الملل. عايشين مع بعض إن شاء الله. اعتبروه مسلسل من المسلسلات اللي بنتابعها، وبنشاهد مع بعض وبنتعلم كل يوم معلومة، وكل يوم تقنية وفهم جديد في هذا المجال، الرسم والفن التشكيلي. أصدقائي الكرام في كل مكان، هذا المجهود يحتاج إلى الدعم، يحتاج لدعمكم بوضع الإعجاب لهذا الفيديو كي نستمر ونستطيع الاستمرار ونواصل العطاء. كل التقدير للقلوب المتفاعلة، للقلوب الطيبة الكريمة. أما التعليقات، تعليقاتكم أتابعها بشغف وأقرأ كل حرف بشغف وبفرح وبسعادة، وتشجعني كثيرا كلماتكم الطيبة. بارك الله فيكم وحفظكم. وختاما في حلقة اليوم ورحلة اليوم، لا أنسى الدعاء لكم جميعا. اللهم لا تجعل عيشنا سدا، اللهم لا تجعل عيشنا كدا، وصب علينا الخير صبا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نذل أو نذل أو نجهل أو يجهل علينا أو نقترف سوءا أو نجره إلى أحد من خلقك. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. نسألك التيسير يا رب في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. وعلى أمل اللقاء بكم وبقية هذا المنظر. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.